السلام عليكم الاخوان. حنا دابا في واحد لو سومي سميتو تنزورت اللي تيجي في لا ريجيون ديال تارودانت ما بين تبقال وولاد بالرحيل، بالضبط في دوار ايت وعبدي. معايا ايمان رشيد، كنت نجيب واحد الكلمه من هذا المنبر، من هذا الكوكب. جميع الناس اللي شاركوا وخدوا هذه الانيشيتيف باش يجيو معنا باش نديرو تو دابوغ العمل الخيري في هذه المنطقة. ثاني حاجة باش تكون استكشاف لهذه المنطقة اللي متجيوش ليها لي روندونور بزاف وتوريست بزاف. ونتمناو ان شاء الله نجيبو يعني التوريست لهنايا اللي كيفاش في هذه المنطقة جامعة تفنقول حدا في قريب تردد ان شاء الله. اكتشفوا يعني هاد الطواور ويكتشفوا هاد الجبولة اللي هما راه كتشوفوا انتم الطبيعة وكتشوفوا المناظر اللي دابا هنايا، كتشوفوا الطواور كي دايرين يعني يعني سبحان الله، زعما شي مناظر رائعة. كذلك نتمنوا تلتحقوا بينا في لاباج ديال يانانكا في فيسبوك يانانكا 2016. ان شاء الله تدير الجيم وشير لهذه المناظر اللي غادي ندير البارطاجي في الفيس ان شاء الله. شكرا خديجه. شي كلمه خديجه؟ انا كنقول ميرسي بوغ ليكيب. وعيقتي يا صالح، هما اللي تحكي لنا الفرصه اللي قالتها في البلاصه هذه باش نجي وتحكي لنا الفرصه اننا نجيو لهذه المنطقه هذه ونكتشفوها. ميرسي بوكو. دابا ندوزو عند صلاح. صلاح شي كلمه اخي صلاح. شي كلمه على هذه المنطقه. بسم الله الرحمن الرحيم. شكر كل الشكر كيعود لله سبحانه وتعالى، يعني بعد اننا تمكنا من الوصول الى قمه تنزورت بدون يعني المجهودات ديال الكوتش ديالنا السياسي غلا ما كناش غادي نقدروا نوصلوا لهذه النتيجه هذه. وكانت نوجه الشكر زعما جزيل لجهود الوطن يعني منذ بدايه الموسم. فهذا هذا المنبر كنهديو هذا الانجاز هذا لسيدنا راعي الشباب هنا في المغرب. وشكرا. دابا ندوزو عند ابراهيم. ابراهيم اخي دابا كنتواجد في مع المستغوير، ماشي المستغوير، الرحالة لي غوندونور. لي غوندونور شنو هي بالعربي؟ الرحالة، المشاة، الرحالة، متسلقي الجبال. متسلقي الجبال، متسلقي الجبال. كنتواجدو في اعلى قمة تقريبا في تفنقول، في جامعة تفنقول اللي هي قمة تنزورت، اللي كتوجد ما بين قبيلة إحنقيرن، قبيلة إزكا، ثم قبيلة تمزمزر. عندنا هنا حدود، هنا كيتسمى تمزمزر، هنا كيتسمى إحنقيرن، هنا كيتسمى إزكا، وحنا دابا في أعلى قمة بيناتهم كاملين. وفغيمون مناظر يا سلام رائعة للغاية. و مرحبا بك. فيليسيتاسيون. فيليسيتاسيون. عندي قال لي الكوتش ديالنا المدرب القائد ياسين. الله يلاه سيدي.